تعالوا نتكلم عن اعلانات رمضان السنه دي، اللي حلو، اللي وحش، اللي خيش، اللي جامد، اللي كرييتيف، اللي كرنج. الاعلانات جزء لا يتجزأ من رمضان، وبتبقى ليها متعه خاصه كده لما تخلص بقى ايه فطارك وتجيب ايه البسبوسه والكنافه بتاعتك وتتفرج بقى ايه على الاعلانات. الاعلانات بتبقى اكتر من نص المسلسل غالبا. لو المسلسل 30 دقيقه الاعلانات هيبقى ساعه ونص، بس انت بتستمتع وهو ده المطلوب. هنقسمها المره دي بطريقه تير ليست اللي عملتها كده من 5 سنين وكانت عاجباكم، فيلا نمشي بنفس الطريقه. في اعلانات كتير قوي السنه دي تحس كده ان هم كانوا مستربعين وعايزين يخلصوها بسرعه، او ان الكلاينت قال لك خلاص مفيش وقت فيلا طلع لي اي حاجه، فاضل اسبوع مثلا على الديدلاين فيلا ننجز عشان خلاص مفيش. في سرعه كده وتحس ان الاعلان متكروت. وفي اعلانات تانية تحس ان لا، في فكرة حلوة، في ناس اشتغلوا على الموضوع، ورغم ان هي ممكن تكون بسيطة بس هي نجحت. 95% من الاعلانات كلها اغاني، ده حاجة تخنق. طب ليه يا جماعه الاغاني؟ احنا عارفين ان الاغاني اكتر حاجه بتعلق مع الناس، اكتر حاجه بتعلق مع الاطفال. الاغنيه بناخدها كلنا بنقعد بقى نحطها في الستوريز على انستجرام وعلى تيك توك، والاغنيه بتفضل دي فايرال وتبقى مكمله لبعد حتى رمضان. بس يا جماعه خلاص يعني كفايه. انا ممكن دلوقتي لو اخدت اي اغنيه من اي اعلان حطيته في اي اغنيه الاعلان تاني ما تحسش ان في فرق. التير لسه هتتقسم ل5 اجزاء. اول جزء تحت بير السلم، ده اللي هو الاعلان اللي هو متصرفش فيه 2 جنيه، اللي هو ما فيهوش ريحه الكرياتيفيتي ومشي حاله. ده اللي هو يعني فاهم مش حلو، مش احسن حاجه، هبلعه بس يعني بالعافيه. في العادي اللي هو مش مأزمني، يعني ما سمعته اتفرجت عليه اللي هو عادي هيمر مرور الكرام. السوبر اللي هو الاعلان فيه فكرة، فيه حاجة، بس كان ناقصه حتة او ناقصه ايه تفصيلة صغيرة. وطبعا اخر مستوى واعلى مستوى هو مستوى بدري، المستوى القريب من القمر كل حاجة حلوة فيه. طبعا لو انت ما تعرفش مين بدري فانت فايتك كتير، واظن اكتر الناس بتتفرج على كورة عارفين اهمية بدري، وان هو حاجة كده ايه فوق في السماء، فده لازم يبقى اعلى مستوى عندي. يلا بينا. اول اعلان معانا هو اعلان وادي دجلة. كل سنة وانت الحب. اعلان وادي دجلة من كتابة منى عدل الكيعي وغناء محمود العسيلي. وخلي بالكم من اسم منى عدل الكيعي ده عشان هيتذكر كتير معانا في الحلقة. محمود العسيلي بعد ما خلص القسط بتاعه في بنك مصر بقى يعمل اعلانات كتير حلوة في اماكن كتير مختلفة. هنلاقي في الاعلان ده ماجد الكدواني، يعني خفة الدم والجمال واللذاذة، كمان كلمات الاعلان حلو. فانا شايف ان الاعلان اعلان سوبر، لان انت ممكن تستمتع بالاغنيه في اي وقت، لان هي اغنيه كلماتها وايقاعها وماجد الكدواني حلو وكله حلو، فسوبر ما عنديش اي مشكله. الاعلان اللي بعد كده اعلان العتال. اعلان العتال من كتابه منى عدل الكيعي ومن غناء رامي جمال. وطبعا برضو اعلان خفيف كده، وفي حكايه، في ستوري تيلينج في الموضوع. تحس ان هو حتى ما فيهوش بهرجه، ما فيهوش ناس كتير بتمثل، مفيش حدش مين دول ايه ده مين ده، بس مع ذلك انت في باك جراوند ميوزك حلوه، في حكايه حلوه ماشيه معاك، فانت هتبقى برضو مبسوط تتفرج على اعلان. فالعتال يروح للسوبر. نروح بقى ايه لشيرين واعلان اتصالات. اعلان اتصالات انا الواحد طبعا انا سمعته كتير قوي، فانا يعني زهقت منه. فلو كنت جيت لي في اول رمضان كنت ممكن اقول حاجه، بعدها بكام يوم كنت ممكن اقول حاجه. حاسس انا دلوقتي من كتر ما انا سمعته فاتخنقت منه. بس هو عموما اوفر اول شيرين صوتها جميل ومبهج، واحنا بنسمعه وننبسط برضو وكل الكلام ده. فهقول برضو انه اعلان سوبر. اعلان اورنج. اعلان اورنج كالعاده حسين الجسمي، يعني بس خلاص انت عايز ايه تاني؟ حسين الجسمي داخل برضو باعلانين او اغنيتين في السنه دي، فانت بقى هتسمعه كتير. يعني حتى لو احنا خدت الاعلان بتاعه برضو التاني حطيته على مكان اورنج مش هتحس بفرق، بس رغم كده الاغنيه بتاعت اورنج حلو، فعندناش اختلاف معاها. في برضو ستيل تيلينج اتعمل كتير جدا على فكره ان احنا بقالنا كتير ما بنتجمعش، ونجمع العيله ونجمع الصحاب والناس اللي هم متخانقين والناس اللي مش عارف ايه، وفي اطار محفوظ ومعمول كتير وناجح عموما، فمش شرط ان هم يغيروه يعني، بس خلاص يعني enough is enough.
ولكن كالعاده الاعلان سوبر، وواضح ان السوبر ماشي معانا كتير، ما معناه ان الاعلانات حلوه السنه دي، بس ما تخافوش احنا داخلين على ضرب نار كتير قدام. اعلان كوتونيل ما شاء الله، انا ما شفتش شركه كل سنه بيحبوا ان هم يعلوا على نفسهم في القرف، يعني بقى لهم سنين نفس التيمه، نفس القرف، نفس مش عارف ايه، وكل سنه ما شاء الله والله العظيم. يعني اللي هو احنا عملنا السنه اللي فاتت اعلان وحش، ان نعمل السنه دي اعلان اوسخ، اللي هو ايه ده، ايه القرف ده. رزان مغربي في 2025 جايبينها تغني صوتها وحش، اعلان ماشي وحش، تحت بير السلم، يلا عشان بس ايه نبقى يعني واضحين وما نحرقش كتير بصراحه في اعلان زي ده. اعلان تامر حسني وشركه وي، بالنسبه لنا الاغنيه لطيفه ماشي حلو، بادئه بالصحاب والصاحب اللي هو بيتجوز، تعالى انا مش عارف ايه، كلام حلو ما عنديش معاه اي مشكله، بس مش افضل حاجه يعني بالنسبه لي. اعلان وي اعلان عادي، ما مش هتحس ان انت مش مئز وانت بتتفرج عليه، ومش هيعلق معاك. فنيجي بقى الاعلان بلبن. اعتذر لكل حد حاول يقلدنا ومعرفش، حاول تاني. مبدئيا اعلان مش اغنيه، انا بشوف انا عديت على كام اعلان فيه اغنيه، ده اول اعلان انا اشوفه اللي هو ما تسمعني بقى انت، يعني شخص طالع بيتكلم، وفي ناس طالعه بتمثل، وفي فكره من الاعلان، وفي كامبين جاي من الانتقادات اللي بتروح للشركه، فخيلا ناخد الانتقادات دي ونعمل بيها اعلان. هذا ما لم نسمع به من قبل، يا الهي يا للهول ماذا جرى، يا للهول ماذا ارى. فمبدئيا انا هحط طبعا الاعلان لفئه بدري اعلى فئه عندي، لان هو يستحق ان هو يوصل للفئه دي. وغير كده اكرم حسني يا جماعه، يعني اكرم حسني ضحكني وانبسطني في الاعلان ده اكتر من حلقه اولانيه للكابتن، رغم ان انا مكملتوش لسه الكابتن، وهنتكلم عنه يعني بعد كده في فتره من الفترات. بس اكرم حسني هو ده، اكرم حسني هو ده ان انت تحب تتفرج عليه، تنبسط ان انت تتفرج عليه، تلاقي ان الاعلان حلو، فكرته حلوه ومعمول حلو، رغم انه مسروق. دي مفاجأة ممكن تكونش عارفها، ان اعلان بلبن مسروق من اعلان اجنبي قديم اوي، نفس الفكرة اللي هو بتاعت كازو ارزابيستا او حاجة شبه كده. احط لكم برضو لينك الاعلان او فيديو للاعلان واحنا قاعدين بنتكلم. Green apple is garbage. We're sorry. At Matthew Calloway writes, green Skittles are the physical manifestation of sadness. We are sorry. بس اوفر اول اسرع يا عم، اسرق وحط التاتش بتاعك وطلع لي حاجه حلوه. يعني ما كل الناس بتسرق، وانت ترنتين واحد من اعظم المخرجين بيعترف انه بيسرق، فعادي مش اي مشكله. بس اهم حاجه ما تبقاش بجح، يعني اسرق وحط التاتش بتاعك وطلع منتج اوريجينال بس. فبلبن عملوا كده، فريسبكت. انا اسف لان انا هقوله ده بجرح بيه شريف الصغير وشريف المراهق وشريف الكبير وشريف افريوير، ان انا هقول على اعلان نانسي عجرم مش حلو. نانسي عجرم انا ممكن اسمعها في اي وقت في اي مكان، ومفيش اعلان اعتقد انا شفته او عاصرته لنانسي عجرم كان وحش، ودايما اعلاناتها انا حافظها وبحبها. بس السنه دي في حاجه غلط، مش عارف ايه يعني كانوا مستعجلين، انا متاكد ان هم كانوا مستعجلين. الكلمات، رغم كلمات من ان عادل الكي قلت لك هنقولها كتير النهارده، ولكن في الاعباء الاعلانات كانت الكتابه افضل من دي. فمش عارف بقى هي كانوا مستعجلين ولا ايه. صوت نانسي عجرم مش احسن حاجه، تحس ان الصوت مش فيهوش البهجه اللي احنا متعودين عليها بتاعت نانسي عجرم، والاعلان بيتذاع كل 10 ثواني مرة. انا زهقت، اللي هو كل شوية احط اعلان نانسي عجرم محمد صلاح في فئة العادي، ومش هقول ماشي حاله عشان عيب. اعلان دايس برضو فكرة من غير اغنية، يعني يا جماعة ما هو الموضوع سهل اهو وفكرة حلوة يلا يا باشا ودي اعلان سوبر من غير اي كلام، فكرة بسيطة. بص اتفرج على اعلان احمد سعد برو كود 555 المرة ال 990، هتلاقي احمد سعد نازلك من حنفية المطبخ حرفيا بتاع عامل 4-5 اعلانات كلهم. يعني خلينا نبدأ الأول بإعلان زهرة. إعلان زهرة يمكن يكون هو أحسن الوحشين بالنسبة لأحمد سعد، يعني خلاص يا عم كفاية،
يعني ما تبقاش داخل في السندروم بتاعت بيومي فؤاد. اناف يعني، حرام عليك، كفايه. خلينا يا معلم نستمتع باغانيك القديمه. ده احنا كنا بنقول احمد سعد ده اندر ريتد زمان. الاعلان ده انا همشيه في مشي حلو، لان هو مش كاتشي، مش هتروح تغني، مش هتقعد كل شويه تقول القعده زهره، لا مش افضل حاجه. تار الدنيا عندك لسه بخير، حسين الجسم للمره الثانيه، من عدل الكيعي للمره الرابعه، كلمات تمام. يلا اعلان سوبر. ما هقول ايه يعني؟ حسين الجسمي يعني رمضان، باك جراوند ميوزك، خلاص انت هتستمتع، مفيش اي مشكله. اعلان فريش. طيب اعتقد السيزون الخامس لروبي مع فريش، هما تميمة الحظ مع بعض، هما كميتهم راجمه مع بعض. هتلاقي فريش يعني روبي، بس هتجيب لي بقى دينا الشربيني، هتجيب لي بقى نيلي، جيب لي محمود العسيلي، هات لي اي حد، هي روبي ثابته لا تتغير، وفريش يعني روبي. هل ده معناه ان اعلان السنه دي وحش؟ لا، بس كان ممكن يبقى احلى بكتير. او مبدئيا فكره ان هم يعملوا تصويت على اغنيتين حلوه، بس ليه يعني؟ ليه يا عم اعمل اغنيه للنص الاولاني واغنيه للنص التاني عادي، كانه مسلسلات رمضان. اعمل اي حاجه بس نزل لي اغنيتين. مبدئيا انا ضد الاغنيه اللي نزلت. انا كنت عايز معلش لك ما تمعلشتش، انا كنت عايز معلشتك ما تمعلشتش، كنت عايز معلشتك معلشتك ما تمعلشتش. حلوه هي كلمات بتاع نسمع يا جماعه كده. معلش فرفشتك ما تفرفشتش، معلشتك ما تمعلشتش. موضوع بسيط اهو يا جماعه، والله مش مستاهله. انما فرفشنا الفرافيش. الاعلان بيرقص اكتر بس مش احلى يعني. معلش في فكره او خروج عن التيمه اللي احنا ماشيين عليها بقالنا سنين. استنى احنا فريش وفرافيش، احنا فريش نحب نعيش، اسمع الاخبار فريش، ايش. فلا تمام، انا عارف ان فرفيش ماشي في نفس التيمه، بس معلشتك كان احسن. فلو كان معلشتك كان ممكن يبقى سوبر، ولكن فريش دلوقتي يبقى ايه؟ اعلان عادي. اعلان العربي اول يوم عند ماما. طيب الاعلان كفكره وكاغنيه، اغنيه للام مش عارف ايه، رمضان يعني ماما، حلوه بس مؤذيه في نفس الوقت. يعني هو في باكج حلو ووحش. طب الاعلان كاعلان متنفس حلو، اغنياته حلوه وبتثبت في الدماغ، فكرته حلوه. لو هيتعمل يوم عيد الام يوم 21 مارس كده هيبقى اعلان بيرفكت وسوبر وما فيهوش غلطه. بس انك تربط رمضان يعني ماما، يعني الناس اللي امهاتهم الله يرحمهم يعني حرام، يعني دول بيبقوا هيتضايقوا، مش هينبسطهم الاعلان. ان اي حد اول ما شاف الاعلان ايه وجع القلب، ايه النكد ده اللي بتنكدوا علينا ده؟ طب ليه؟ فاوفر اول هم اكيد حطوا ده في الحسبان وقالوا او في الاخر هنلاقي كومنتات، فده هيجيب ريتش او هيخلي الموضوع متفايرال اكتر. الله اعلم، ما اعرفش تفكيرهم ماشي ازاي، بس انا ما انبسطتش وفي نفس الوقت انبسطت. يعني اللي هو في ميكس رهيب. انا كاعلان عجبني، بس هو بالنسبه للناس كتير هيبقوا متضايقين منه. فانا هقول ان هو اعلان مشي حاله، نظرا ان هو مش لكل فئات الناس. اعلان بنك مصر السنه دي يمكن اقل اعلان لبنك مصر في اخر 5 سنين اعتقد. دايما اعلان بنك مصر كان بيقعد معانا على الاقل اول كام يوم في رمضان بنقوله. حتى اعلان كفيديو ما فيهوش حاجه، كان بنستخدم طريقه عمل الفيديوهات ودي كتوتوريال ان احنا ازاي نتعلم مونتاج ونعمل زي الاعلان ده كتير. انا دلوقتي ما اعتقدش ان في اي حد عايز يعمل اعلان زي اعلان بنك مصر، اعلان وحش قوي. غير ان تامر عاشور ملك الحزن يغني فرايحي، هو يعرف يغني فرايحي، بس في الاعلان ده ما كانش الدنيا كاتشي معايا خالص. بنك مصر للاسف ماشي حلو برضه، اكيد ما وصلش تحت بير السلم، اكيد مش هيبقى زي كوتونير. شايل كابوس لهشام عباس يعني الضحكه، يعني الراجل الجميل. والله مش قادر انسى مشاهد هشام عباس في مسلسل الوصية بصراحه. فانا عموما ما عنديش اي مشكله خالص مع الاعلان ده، برضه ماشي حلو، ما مش متضايق منه نهائي. اعلان احمد سعد ومايا عمر، ما شاء الله يا جماعه، يعني خفة الدم والجمال والكاريزما والجمال والإعلان يعني
تحت بير السلم على طول يعني اعلان وحش قوي قوي قوي. انا بشوفه بيجي لي حاله ايرور، اللي هو ايه القرف ده، مش قد انا قصدي لا اعلان وحش قوي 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 حقيقي يعني. احمد سعد كفايه، ومي عمر يعني جايبين الاثنين، انا مش كفايه عليا ايش زي الفل. في اعلان مايديا، تكييف مايديا، هو الاعلان يعني بيعشمني في الاول، بيطلعوا يتكلموا عادي زي البني ادمين، وبعدين مره واحده لا احنا كده مش هنعرف نبيع، لازم اغنيه، فدخلوا اغنيه في اخر 10 ثواني فصلت الدنيا شويه، بس برضو مشي حلو. اعتقد كده معانا لستة حلوة في ان اعلانات سوبر اعلى من الاعلانات اللي ماشي حلو، ده اصلا مفاجأة كبيرة بالنسبة لي. يمكن في اعلانات كتير ما دخلتش معانا، بس انا مرضي حاليا بالجزء ده. لو انتوا عايزين جزء تاني عن الاعلانات قولوا لي في الكومنتات، ولو انتوا شايفين ان في حاجة انا جيت عليها عرفونا برضو في الكومنتات، لو في حاجة انتوا شايفينها ان هي في مستوى اعلى عرفوني برضو. انا شايف ان افضل اعلان هو اعلان بلبن بكل صراحة، وهو التوب، هو بالنسبة لي هو يستحق كل التقدير يعني. كل الاعلانات التانية كلها شبه بعض، مفيش اعلان مختلف خالص عن البواقي، وغير طبعا ان كلهم اغاني رامي جمال بقى، تامر عاشور، تامر حسني، محمود الليثي، محمود العسيلي، عمرو دياب اللي هو منزلش السنة دي، ايا كان. فانت بجد بدل اي اغنيه باي اغنيه تانية مش هتحس بفرق. حسين الجسمي هتلاقيه متالق، ماجد الكدواني هتلاقيه متالق، احمد سعد هتلاقيه متالق ب50,000 اعلان. بس كده ده كل اللي عندي حلقه النهارده، كنت معاكم شريف اشرف، دي قناه شيكوسات. استنوني بقى ان شاء الله الحلقه الجايه بقول فيها اسوأ مشاهد في رمضان، او ممكن تبقى حلقه مسلسلات على طول لسه مقررتش. ف ان شاء الله اشوفكم الحلقه الجايه، سلام.